تعرف حاجه اسمها نظريه البطاطس في الاي اي؟ شات جي بي تي مصمم بطريقه معينه ان هو دايما يوافقك على اي حاجه انت بتقولها. معظم الاي اي كده، مش بس شات جي بي تي. يعني كل الفكره لو انت جيت قلت له ايه رايك في كذا مثلا او كده، هيقول لك رايي كذا. هتحاول انت بقدر الامكان تقول له لا بس انا شايف ان 1 2 3 غلط مثلا، او لا رايك ده غلط مثلا. هيقول لك معاك حق، انا اسف، انا غلطان فعلا. هتقوم رايح جاي مثلا قايل له لا بس انا شايف ان كلامك كان صح ومش عارف، يقول لك معاك حق، وهكذا. مش هتوصل لاي حاجه، وفي النهايه هو معمول عشان بس يوافقك او علشان بس يقول لك ان انت صح، يطبطب عليك. بس تخيل معايا لو انت عايزه فعلا يقول لك الحقيقه، عايزه فعلا يدور على نقاط الضعف اللي موجوده في كلامك وينتقدك علشان يطورك. ومن هنا في كوماند اسمه نظريه البطاطس. كل الفكره الكوماند ده او البرومت ده بتحطه للاي اي، والاي اي كل ما هتقول له كلمه بطاطس هينتقد كلامك. هبعته لكم تحت الفيديو، حاول جربه وقول لنا رايك في التعليقات، عمل معاك ايه، او رد مثلا مضحك عمله معاك او كده.